هذه هي التشكيلة الرسمية ديال المنتخب الوطني. يا سيدي اللي غيفوز لينا اليوم بالكاس. ايوا ان شاء الله بحول الله اليوم غادي شوف اليوم الحيحه. شوف راه عاد جا دق علينا دابا المقدم، قال لنا ما تنعسوش الليلة، الحيحه officielle، je t'aime، I love you. الاخوان، اليوم الفرحة كبيرة بصراحه، حنا فرحانين مسبقين الفرحة والليلة ليها، والله يسهل عليهم، الله يسهل عليهم، ان شاء الله الفوز مضمون. لحقاش بيناتنا، غير بيناتنا، ما كاينش واحد الفرق كبير. ها ونشوفوا ان شاء الله كيفاش غادي تكون القضيه. داكشي علاش غتخليو لينا التعليق ديالكم، شنو التوقعات ديالكم؟ هادو هما العناصر اللي غادي يلعبوا ان شاء الله. عندك هنا يا سيدي التشكيلة المنتخب الوطني، عندك يا سيدي الزبيري، ندوسو الجسيم، حنا تايقين فيك الجسيم، مع عرفتي، مع عرفتي مع تشد الكره مع ماركي كون مع. ندوزو للصادق، وراه حنا مصدقينك السي الصادق. عندك بايار، سي بايار، الخليفي، تحية للسي الخليفي، الزهواني، خلي الزهو حتى الاخر، شوف خلي الزهو تندو الكاس، تندو الكاس ومع راسك. التلفازه ما مبيناش لينا هادو جوج لعاب، هادو ما عرفتوش. المعمر معمر، المهم معمر بكفته باش ما معمر، المهم عمر لينا البيوت باش ما تعمرتي يا خويا، والمعمر باش ما تعمرتي، المهم عمر لينا الشبكة بالبيوت. احنا نرجعوا للعابه اللي ما عرفناهم. البخيتي هذا مالو؟ هذا دابا هذا منين خرج؟ هذا دابا منين خرج؟ اخي احنا نشوفوا الاسماء، نشوفوهم هاهم. الصادق، الزواني، الزواني خلي الزو الاخر صافي، الله يرضي عليك، الله يرضي عليك. الخلفي، البخيتي، البحيتي، البخيتي، الزبيري، الزبيري، المهم كون فهمتي. عمر ولا ما معمر، بابا بعماوي، بايار، مع شوف ما تشد الكره ما تلصقها. الصادق مصدقينك، الزهواني خلي الزهو الاخر. المهم جاسم، واش هذا جا من قطر ولا منين؟ المهم نطلعوا على اللعابه ديالنا، تحية اللعابه ديالنا. المهم 12 هذا راه معروف. ندوزو لثلاثة، 4، 6، المهم كاع الارقام لاعبين الا انا، الا انا. شوفوا المهم راه انا ما لعبش. تحية للمغرب، تحية للمغرب، وديما مغرب، وديما مغرب، و viva le Maroc، le Maroc، viva le Maroc. ان شاء الله مربوحه الاخوان، ان شاء الله ما شوف رابحين ان شاء الله. صافي يا الاخوان، بارطاجيو الفيديو، بارطاجيو لينا الفيديو disponible. صافي كلشي رابح ان شاء الله. حنا قلنا رابحين ولا ما حنا رابحين. وشنو، واش الارجنتين غتغلبنا؟ واش الارجنتين غتغلبنا؟ ما كاينش اللي غلبنا اليوم ان شاء الله. صافي سير disponible، يلا.